دارن كاب ستلايت تلفزيون إرساتي بتحكم كبرى سمعتنا نلومي زدلنا مدب حيزنا لكم قريبنا لنا سنعي مكتال أندل حالفنت إيرتراو دياسبورا أب عمتي غلطاشن إسران شدشتان حافشو ترجم دياسبورا كما بوك الحجورم رح يقوم نزنابرو كفال حبرة سبز وكل كوينو بعين فلسفنا دما أب حدا جزء أب كل التوتاز غمتو كمالت قط أريكال بأكل أبتاع عقباتهم زل هاجر ونومن قلبه من جنا أبتاع عتبتهم استقبل الله حجب الحقوق زك أمتوا هاجر نزسرت وهزب الدماء يوكل أما مسحت أن هاجرات دياسبورا دلدل بلوسات حسابات مع كان وفرن قسقاس مع بالن دمايوم تاريخ إيرترا أوجد عدي بزلو ترايز تتعفى يكونن كاب أوان قالسي كساب أوان ناس نترى إيرتراوان أوت قليلاي نبران نعمته قلتشن إسران شدشن أهادو إلنا كنفلمان كلنا إيرتراو دياسبورا حجون أب وسانيك أرانا مجدي دوز بلهم متينا زلنا اتحطو كميت الوازي أجد سكفال حبرة سب كنعبيان نخليو ومنات من جتات عم تقدشن إسران حموشن كم زمن لخطوه لعل حدا مليون إيرتراوان أبز حج أوان كب هاجرون وطعي أب قرن أفريقيا كم أوان بفلاي أب أوروبا سمين أمريكان فحش انقراحيلو مالو انت خنازي إيرتراو دياسبورا كم كالوت بملكع توريزم ويون كإلاو عقم السب كوينو زفلسة زي كونس مبزحتو كابتا زفتوا هاجرو عمليت أزوات أيو اتزبس حق فال دياسبورا أبز حج أوان كابتي عوشت عد زلو كتر عمسن مقلت فتحن تقصيبوز تسديو كوتا أفسد زلا هاجر كوينا كاب نقص القليل جزء أيكونان تقصيرو نوي عمتات إيرتراو دياسبورا بمنصر حوالان تزامد حجزات يذكر ناوشت عدي نبيت سوون مقربون زل أخ جنزبوا حجز نوزح صدر بيتات يستأور عبت زيجاتات أي وفيرهم إلى تنجرهم كمرروا ويون بعيو عدوهم أخلق الطباو التواتر خيبهم صدر بيتهم كأنجلو إن شعب بستفل عليه كونيلكا زهندس كلولاو طوار بيت كخون زجبوا منسي عبيتك أنا حلو عب زي فقدلو فتاني كزي إيرتراو دياسبورا تراهي وتدحنيو تلابسو زلا انت خنا لوطي زرغاغص كاب نقلت منبر مسحلف طرايو سلازخونه دما اب عام 2026 إيرتراو دياسبورا كاب ممطاو هصص ردي زحلف رزن تحتوتات بزعبا حلافنتاونت تحتاتنت انت لاي بزعبا كان مازنو انصعر مصاي كنحسب اقداس زخون بمنصر كاوشت عدي كيوت استقيده إيرتراوي حبرتسب دياسبورا نابتي وصاي عالم تقاليعو انتي يجبرالو نخحزب عد رخيبيو أزدما إيرترا أزيات تطلبوا بأتايو بسرعة الصرحو تكالات نايم عزاب سيفيكا وبهلي انتا يمثل نايم رأي جزءات حقي كما يعيي كم اون أبصفي حلاف نزلو بتحتاتنت كسوقمو زقيد مسرح كما يمثل ناي معزاب حالفا رخيبهم يوم أزدما أما علاكو عل زخل رأسها ماليو ممسحتو كيزيغن أزي كامولك أو تمكروت راي أبزيقاتات تحاتيرو نابن لوتي زوكو عمتا هاقراو زرربن من لوات تمكرون قدسو أي عبيان لوتي بحيلوانين تراي أي متسأنيو وحز حسابات مهلاو ملكعي وي معياري بلوتسنات كوتا قراء استبقو سيدلي فتحي كاب قنوع حلنا ايو زمنجو إيرتراو دياسبورا نتن مكرا بخومو كنلمد ندسكالن دحراتن دما كم وهب كنقبال زقصب شرحي أبعادنا زولو سرعات كنقحلو يقبا فقرنا فقوتن عدي نتي أب هاجرنا نسكبر كفاء كاب مقلاب كدرتو ما يقبأن كم أون نتي كاب حق زرحقن ببروباغندا استلعوسن ترخاتاتن صبصباتن مع كانت زينا هاجرنا بهوري كوسمم يبلومن بزما دايزي امنكو حقኛ هاجراونتن مدغاف حدا سرعاتن زلو فللي بغبو كردو لوم حقኛ هاجراونت هاجركا ناب كتبصحن كتكونن زغبا بلصنت كتعبي وشطخا كبهجن كليو فتحي زناقسلا كل دما بسلام وفيرو زملسلا هاجر كتكون وترو زحسب كون مغبارون قصال زتلم عقم زفقدون زعي زيغا امان بامان حقኛ هاجراويو بتوسخي كم تحد حكيم كم زن كم تنزع مسألة حمام على كابم بالطري صرح مميل ناسم كم زينو تسألو حدا زيجا بزعبة أبرات أبصفح محدرة سلزم لخته ترقيوتات زي فتحونتن عمزن أب هاجرنا نقيسو سلزوت أدري كم زي إيرتراوي ويون كم زي هاجراوي قط أراي جبوانيو كالي إيرتراوي دياسبورا كتصاوت زخل أجد داستران بار دلدل ولدتات أمهنازيو
ብዙሓት ኣብ ወጻእ ዝቕመጡ መንእስያት ምስ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ኩነታት ምስ ጉዳይ ሃገራዊ መንነት እውን ከይተረፈ ምትእስሳሮም ዝተበትከዩ ብኻልእ ወገን ኣብ ደገ ዝቕመጡ ብዕድመ ዝደፍኡ ወገናት ኣብ ሕሉፍ ዓወታትን ታሪኽን ተሓፂሮም እዚ ሓድሽ ወለዶ ይህን ምሂን ንምባል ይጽገሙ ለውጥ እምበር ብዛዕባ ሕሉፍ ተዘክሮታት ብምጽዋይ ጥራይ ኣይመጽእን እዩ እቲ ትውንኖ ብኸቢድ መስዋእቲ ዝተጎናጸፍካያ ታሪኽካ ብምጥንጣን እውን ኣይጋህድን እዩ ኤርትራዊ ዲያስፖራ ብተወሳኺ ብዛዕባ ሕብረትን ጥርናፈን እውን ኣጸቢቑ ክሓስብን ከተጋሃሉን ይግባእ ምፍልላይ ጽልዋና ከውሕድን ድምፅና ከቕህምን ኣሉታዊ ተራ ተጻዊት እዩ ብዙሓት መድረኽ ኮማዊ ጥርናፈታት ፖለቲካዊ ፍልልያት ከንጸባርቑ እምበኣር ጠለብ ህዝቢ ብግቡእ ከማልኡ ኣይተረኽቡን እስከ ብዓይኒ ሕልናና ነዝተርእዮ ዝንስኣል ኣብ ደገ ዝቕመጡ ኤርትራውያን ክኢላታት ምሁራትን መድረኽ ፍልጠት ምክፋል እንክሰርዑ ትምህርቲ ንምቕሳም ኮነ ናብ ልዑል ደረጃ ንምቕጻል ምኽራዊ ቁጠባዊ ደገፍን እንክምጥዉ ኣብ ጥዕናዊ ኣገልግሎት እውን ክኢላዊ ዓቕሞም ከበርክቱ እዚ ኩሉ እምበኣር ንምህናፅ ብልጽግቲ ኤርትራ ወሳኒ ተራ ይጻወት ዓመት 2026 ኣብ ትፍልምለሉ ዘላ ህሞት ኤርትራዊ ዲያስፖራ ካብ ቁጠባዊ ጸግዒ ምዃን ሓሊፉ ክኢላዊ ዓቕሚ ዘበርክት ዜጋ ብምዃን ኣብ ሃገራዊ ህንጸት እጃሙ ከበርክት ኣገዳሲ እዩ ዓቕልን ትዕግስትን ዝጠልብ መስርሕ እኳ እንተኾነ ለውጢ ግን ኩሉ ግዜ ስሩበተኻዊ ሰብራ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ገሊኡ እዋን ስነ ኣእምራዊ ለውጢ እያ ትጠልብ ስለዚ ሃየ ስጉምትና ክንቅልስ ንበገስ ንቕድሚት ንገስግስ እምበኣር ክንብል ንፈቱ ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ንሎሚ ዘዳልናይ መደብ ኣብ ዝተዛዚምሎ ዝቐጽል መደባትና ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድም ቀንዴል